4 لإشبيليا، وبأرض إشبيليا، ومطرود لاعب لصالح إشبيليا، وبآخر 30 دقيقة ما قدروا يعملوا شيء إشبيليا. لا فوق هيك كله سجل هدف الرابع على إشبيليا. بشو بدنا نوصفه؟ انتوا قولوا لي بشو بدنا نوصفه؟ قولوا لي، احكوا عن اي لاعب ببرشلونة بدنا نبلش فيه؟ عن اي لاعب؟ بلش بانجو صخر الدفاع، ولا بلش بسحب بيدري، ولا بلش باهداف رافينيا اللي عم يسجلها واصبح معه 40 مساهمة تهديفية الموسم، ولا بلش بمهارات لامين يامال، ولا بلش احكي عن عبقرية فليك؟ عن اي لاعب؟ عن اي ابداع؟ عن اي فن؟ عن اي تهديف؟ عن اي شيء بخص برشلونة بدي احكي؟ لك باشبيليا مطرود لاعب باخر 30 دقيقة، يسجلوا هدف زيادة ويسكروا دفاعهم ويفوزوا 4-1 وذهابا 5، 5-4 اشبيليا، 7-5 على فرنسا، خماسيات ورباعيات بالدوري الاسباني وباوروبا. ولك برشلونة ما عاد بس، برشلونة عاد للرعب. نقطتين، نقطتين نحو الصدارة من بعد ما كانوا 7 نقاط، كانوا 7 نقاط من اسبوعين، هلا اصبح نقطتين، نقطتين فقط، نقطتين.